الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 4 أكتوبر، لدينا الكثير من التطورات، تغيير في خريطة السيطرة. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. سنبدأ بداية بأفدييفكا، حيث واصلت القوات الروسية القصف الكثيف للمنطقة الصناعية في شمال أفدييفكا. في المنطقة هنا سبق وشرحت أن هذه المنطقة الصناعية محصنة جدا، تم تحصينها من قبل القوات المسلحة الأوكرانية. يتم اتخاذها كمنطقة دفاعية عن شمالي أفدييفكا بوجه الهجوم الروسي. إضافة لذلك هذه المنطقة الصناعية مساحتها أقل بنحو 3 مرات من المنطقة الصناعية اللي كانت موجودة في ماريوبول. إذا تقوم القوات الروسية بالهجوم انطلاقا من مواقعها في المنطقة هنا، ومستندة أو مدعومة بوجود قواتها على التيريكون لرصد القوات الأوكرانية وانتشارها في المنطقة هنا لاستهدافها. ولكن ما الذي حصل؟ تقدمت القوات الروسية في المنطقة هنا واستطاعت السيطرة على هذه المنطقة بعدما كانت منطقة رمادية، أي يوجد اشتباكات في داخلها. توسعت السيطرة الروسية، سيطر الروس على هذه المنطقة، وانتقلت الاشتباكات إلى هذه المناطق الرمادية المحيطة بالتيريكون. أما القوات المسلحة الروسية تحديدا سلاح الجو فيقوم بقصف كبير وعنيف من قبل الطيران الحربي باستهداف هذه المنطقة الصناعية ليسهل تقدم قواته على الأرض، إضافة لاستهداف أي تعزيزات يتم استخدامها إلى هذه الجبهة من اللواء 47 الأوكراني واللواء الأول الأوكراني. أيضا تشارك مجموعات من اللواء 116 في الضغط على القوات الروسية لمنع مزيد من التقدم الروسي في هذه المنطقة. أما العمليات العسكرية فهي مستمرة في شمالي كراسنوريفكا. تخوض القوات الروسية والأوكرانية معارك عنيفة في هذه المنطقة الرمادية، ولكن حتى اللحظة لم تحسم. منذ يومين تحصل اشتباكات في هذه النقطة ولكن لم تحسم حتى اللحظة. كذلك تسعى القوات الروسية كما شرحت سابقا إلى محاولة تلغيم السكة الحديدية في المنطقة هنا لتحمي الجناح من أي هجوم أوكراني وضغط باتجاه كراسنوريفكا. ولكن القوات الأوكرانية تمنع تقدم القوات الروسية إلى هنا. إضافة إلى ذلك قامت باستهداف بالفترة الماضية مستودع للألغام الروسية في هذه النقطة في بلدة كراسنوريفكا. أما في الجهة الجنوبية تتواصل المعارك بين القوات الروسية والأوكرانية في جنوبي أفدييفكا. بعد السيطرة الروسية هنا تحاول القوات الروسية مزيدا من التقدم. شرحنا أن هناك تغيير في التكتيك والأساليب. تقوم القوات الروسية بحفر أنفاق مستعينة بخبرة قوات دونيتسك الشعبية، الذين هم يوجد بهم الكثير من ضمن هذه القوات أو من مناجم، لذلك تستعين بهم القوات الروسية لحفر أنفاق والقيام بعمليات هجومية باتجاه مواقع القوات الأوكرانية لتفجير هذه التحصينات وإحداث ثغرات لتتمكن القوات المهاجمة من الاختراق. أما في اتجاه تونكني وسفيرني تواصل القوات الروسية تقدمها، ولكن تواصل عملياتها ولكن لم تحرز أي تقدم حتى هذه اللحظة. أما القوات الأوكرانية تواصل عملياتها في بيرفوميسكي أيضا دون أي نتيجة. الأمر اللافت أحبائي كان هو تقدم القوات الروسية باتجاه كراسنوريفكا. تحدثت منذ يومين عن معركة قوية تجري بين مارينكا وكراسنوريفكا. استطاعت القوات الروسية التقدم شمالي المنجم في المنطقة هنا، ولكنها لم تثبت سيطرتها. لذلك وضعت هذه المنطقة باللون الرمادي، أي لا تخضع لسيطرة أحد، ولكن تستخدمها القوات الروسية للعبور أو للهجوم باتجاه موقع القوات الأوكرانية هنا، ولكنها لم تفلح حتى اللحظة في السيطرة على هذه المنطقة. المعارك مستمرة في كراسنوريفكا، في مارينكا، وفي نوفو ميخايليفكا في هذه النقطة التي تجد القوات الروسية صعوبة بالسيطرة والتثبيت في هاتين المنطقتين الرماديتين. أما في اتجاه جنوبي دونيتسك تستمر المعارك بين القوات الروسية والأوكرانية. تحاول القوات الروسية الهجوم والسيطرة بمحيط ستارومايورسك وليست ستارومايورسكي الهدف نفسه. تحاول القوات الروسية توسيع سيطرتها في كامل هذه المنطقة، ولكنها لم تفلح إلا منذ فترة بالسيطرة على هذه المنطقة. العمليات العسكرية إذن مستمرة. هذه المنطقة رمادية. المعارك مستمرة بين الطرفين وعلينا انتظار النتائج لاحقا. ونفس الأمر ينطبق على بريوتني وشمال بريوتني. أما في اتجاه زابوروجي فالمعارك خفيفة، مناوشات خفيفة بين الأطراف. سبق وذكرت صباحا عن محاولة مجموعات صغيرة من القوات الأوكرانية التقدم باتجاه زابوروجي، باتجاه نوفوبروكوبيفكا، باتجاه روبوتيني.
غربي روبوتيني تحديدا وباتجاه فيربوفي، ولكنها مجرد محاولات استطلاع على ما يبدو وليست هجمات بمعنى الهجوم الفعلي. أما في خيرسون فكانت هناك المفاجآت الأوكرانية، حيث تقدمت القوات الأوكرانية واستطاعت الخرق أكثر باتجاه كرينكي. طبعا تحدثت سابقا عن استخدام القوات الروسية لتشكيلات عسكرية جديدة إضافة إلى معدات موجودة من ضمنها يعني توس. لذلك أخذت القوات الروسية بعض المناطق السكنية هنا من السكان. اتسعت المنطقة الرمادية حيث تدور الاشتباكات. تحاول القوات الأوكرانية الخرق على كامل هذه الضفة والسيطرة على هذه البلدات لتتخذها مقرا لها. ولكن الأمر الأخطر أحبائي كما تشاهدون يوجد هنا منطقة غابات كثيفة، لذلك تحاول القوات الأوكرانية التقدم ضمن كامل هذه البقعة وهذه البقعة والتوغل ضمن الغابات، ما يصعب على القوات الروسية إخراجها من هذه المنطقة. وهذا ما تحاول القوات الأوكرانية فعله، وهذا ما تدركه القوات الروسية. لذلك تحاول أن تبقي دفاعاتها على كامل هذا الخط لمنع أي توغل أوكراني عبر هذه الطرق باتجاه مناطق الغابات التي تخضع للسيطرة الروسية. إذن المعركة ليست سهلة. اللواء 35 الأوكراني يخوض معارك عنيفة مع القوات الروسية المنتشرة في المنطقة هنا. جرى تعزيز المجموعات سبق وتحدثت عن ذلك. إضافة لذلك تقوم أو اتسعت أيضا منطقة الاشتباكات في اتجاه بيدسترني. تلاحظون هذه المنطقة الرمادية لم تكن موجودة سابقا. إضافة اتسعت المنطقة الرمادية إضافة إلى التمركز أوكراني في هذه النقطة. تحاول القوات الأوكرانية الخرق وعبور الدفاعات الروسية في الخطوط الحمراء كما تشاهدون. تحاول القوات الأوكرانية عبور الدفاعات الروسية والتوغل أيضا ضمن منطقة الغابات هذه وباتجاه بلدات بيتسترني وبويما. إذا المعركة ليست سهلة. القوات الروسية أيضا تقوم بعمليات قصف كبيرة لانتشار القوات الأوكرانية في هذه المنطقة وفي جسر منطقة داشي، إضافة لضربات كثيفة في منطقة نوفا كاخوفكا. الطيران الروسي المسير حاليا يقوم بضربات كثيفة باتجاه خيرسون. علينا انتظار النتائج. إضافة لذلك شهدنا ضربات من قبل القوات الأوكرانية. أقلعت طائرات تحمل صواريخ ستورم شادو من مطار ستاروكوستانتينوف. هذا المطار كما تلاحظون له حصة وازنة من الأخبار تقريبا كل يوم. إما يتم ضربه من قبل القوات الروسية، أما تنطلق منه طائرات لاستهداف شبه جزيرة القرم. انطلقت منه 4 طائرات وكانت تحاول استهداف جسر كيرش. يقول الروس، وهنا يمكنكم تصديق ذلك أم لا كما تشاءون، يقول الروس أنهم أسقطوا كامل الأهداف التي حاولت استهداف جسر كيرش. طبعا لمن لا يعلم جسر كيرش يربط بين شبه جزيرة القرم والبر الروسي، لذلك تسعى القوات الأوكرانية لاستهدافه لقطع خط الإمداد الذي يربط البر الروسي بالقرم وبالتالي بخيرسون. ليريد الأوكران أن يقوموا بهجوم بري كما تشاهدون في اتجاه خيرسون، وفي نفس الوقت قطع وعزل خيرسون وجزء من زابوروجي والقرم عن بقية المناطق الخاضعة للسيطرة الروسية. وهذا ما تحاول القوات الأوكرانية فعله. إذن المعركة ليست سهلة أبدا. المعارك مستمرة. أما الآن نتجه شمالا قليلا باتجاه باخموت. تحاول القوات الأوكرانية مواصلة هجماتها جنوبي باخموت ولكن دون أي نتيجة، بانتظار ما يمكن أن يحصل لاحقا. أما القوات الروسية توقفت هجماتها في المنطقة هنا بعد السيطرة على هذه المناطق باللون الزهري. أما في اتجاه أوريخوف وفاسيليفكا فالمعارك مستمرة تمتد حتى زانيزيانسكي. وأيضا المعارك مستمرة بين سبيرني يعني باتجاه سبيرني وباتجاه بيلوريفكا في المنطقة هنا قرب كريمينايا. أما القوات الأوكرانية تواصل عمليات هجومها في اتجاه كريمينايا واتجاه ديبروفا. إضافة لذلك تواصل القوات الروسية عملياتها العسكرية باتجاه ماكييفكا وأيضا في اتجاه إيفانيفكا في منطقة كوبيانسك. أما سينكيفكا فلا شيء جديد حولها. أحبائي هذا كان كل شيء حتى ساعات المساء. طبعا أوافيكم بأي جديد. أتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديو ودعوة أصدقائكم للانضمام إلى القناة، ولا تنسوا الدعم المادي للقناة. القناة مستمرة بدعمكم ماديا. أيضا التفاصيل موجودة في الوصف الخاص بالفيديو. حتى ذاك الحين شكرا لوقتكم، لمحبتكم وثقتكم ودعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.